السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم سركال شباب بطل محمد. اليوم جيناكم بمقطع جديد وفيديو جديد. طبعا يا اخوان فكرة المقطع اليوم football، football يعني كورة، و يعني مو فيفا بس تشبه فيفا، okay؟ فلا تنسون زر ال like والاشتراك، خش على المقطع. ابد يا اخوان نسيت اقول لكم يا اخوان، oh my God، شكرا يا اخوان على 100 مشترك، 100، 100، 100، yes، 100 subscribe. Oh my God يا اخي انا اسطورة، خلاص يا اخوان انا اسطورة، انا اسطورة. جبت ال100 بعد كم؟ 6 شهور، 7 شهور، والله مرة صعب، بس الحمد لله، الحمد لله جبنا ال100، جبنا 100، هذا الحلم، 102 بعد. Wow wow. بس اول شيء قبل ما تبدا، قبل ما نخش المقطع، اوه الشاي لازم يكون معاك، اذا مو معاك اطلع برا، لازم يكون، لا ما تطلع برا لا عاد، بس انه يعني روح جيب وتعال. هذا من الشروط للمقطع. الشرط الاول انك تجيب الشاي، الشرط الثاني انك تحط تزود. المهم بلا هبالة نخش المقطع والله من جد. يلا. طبعا يا اخوان okay انا قد لعبتها عشان اجرب اشوف هل فيها حماس شيء ديم، و yes فيها حماس حلوة، ولا قلت خلاص دام انها حلوة خل شو اسمه اصور لكم، يعني في اشياء هذا جديد قاعد. المهم خلينا نستلم هذه كلها، نستلم كلها ما شاء الله. وايش محاولات اليومية. Let's go. خلينا نخش و XX. ويا اخوان يعني اقسم بالله ما ادري ايش اقول لكم، بس شكرا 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 ورب الكعبة. هذا بفضل الله ثم بدعمكم اقسم بالله. ف نشوف، شوف كيف بالله حتشوفون شوطة، شو صح شو الزفت، امزح. شوف شوف شوف، روح يا اخي، مين قال لي اني اتكلم يا اخي؟ المهم يلا خلينا نلعب كيف. بس يا اخوان دقيقة بوريكم الفريق، يعني والله منقهور انا. شوفوا عندي ميسي، ابغى كريستيانو يا اخي، يا اخي ما بيعطوني، عيب عليكم. اي احد من محبين ميسي؟ امزح والله اسطورة، امزح والله. بس شوف بالله كيف تشكيلة، بالله مو رهيبة يعني. تعال شوف، تعال شوف هنا، oh my God، سون المفروض يكون كرته 80، ما ادري حطوا 79، ما ادري ليه، بس انه wow wow يا اخوان. افضل لاعب عندي هذا مجنون، اقسم بالله انه مجنون. يعني خلينا نحطه، مرة مجنون يا اخوان، ترى مجنون يسجل يعني اعوذ بالله. بوريكم انتوا تحسبوني كذاب، wow مرة. ومن هذا خليك احتياط. وفيك الشاي يا اخوان، هو بارد عشان هو موجود بالصف الثاني وبخليه حار اكثر. يا اخوان يلا بسم الله بنلعب، ايوه في فئة الذكاء الصناعي وفئة التنافس مع اشخاص حقيقيين. Oh my God، يعني في ذكاء صناعي، لما ذكاء صناعي يبلعني 15,000 هدف، لا ما نبغى كذا، لأن الذكاء الصناعي معروف انه لعيب، كيف ما حد يدري كيف بنفسه، سبحان الله ما شاء الله. طبعا يا اخوان ما عليكم من، شوف كيف setup جديد اليوم، كان ارضي، الان خلاص خليته افقي، ما عليكم من اللي وراء، ما عليكم. Okay انتوا بس تشوفون وجه الجميل. دور على ال game، اوف لقينا game، بسم الله. اوه مع برشلونة اللي دعسنا، اقسم بالله تحكيم ليه؟ المفروض ريال مدريد اللي يفوز. حسبي الله ونعم الوكيل، ايش نسوي على هذه، روح. اوه يا اخوان ميسي الان بيهزم فريقه ب15,000 هدف، يا للعار. ها شوف والله عيب يا ميسي تهزم. شوف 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 ميسي، ميسي بيسجل الهدف. واضح انه قاصد عشان ما يبغى يهزم فريقه. يا ميسي العب، ما لك دخل في الفريق، انت العب. ما تبغى المال والفلوس والحركات؟ ما اكيد تبغى. العب، العب لاجل المال، إيه مو لاجل الروح والفريق. لا لا لا، مين قال؟ مين قال؟ لا امزح انا والله عليه سوالف يا اخوان. اوه، هذا اقسم بالله هو مرة، لا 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 لا، oh shit. انا حسب انه مربع اللي يرفع الكورة يوديها للشخص، بس طلع الدايرة، الأزارير، ما ادري ايش اسمها من اللعبة كذا، بس الحمد لله. اوه، ميسي معاه. يا عمي ايش الهكر ذا؟ لا لا، طلع النبي، مو كذا يا هو. احلى شاهي ولكن مليان وبنحرق يا اخوان. ما ادري ليه حطيته مليان، بس بدأ. اوه، اقسم بالله لعيب. طب دقيقة دقيقة، اوريك. انت جيت ولا ربك اللي جابك؟ هلا بك. طبعا يا اخوان الان حتشوفوا اهداف، يعني وصلنا دي، ايش صار؟ وصلنا دقيقة 11 وما حسجل. ليه؟ I don't know. اقسم بالله كيف اعرف اتكلم انجليزي يا اخي، اقسم بالله مشكلة. امسك امسك ميسي، لا مو ميسي، ما ادري مين انت، ميسي. يا لا لا، الله جيب لك شيء وروق. اوه، okay يا اخوان، صار مسبح ورب الكعبة. اتكب، وانتوا تشوفون انه اتكب قريب بس. اعوذ بالله، اقسم بالله صار مسبح شاهي ورب الكعبة. لا تكفى please man. طيب شفت الحين؟ شوف كم الحين، 0 صح؟ طيب شوف الان بيجي واحد في الطريق، شوف الطريق، ها على الرايق. أو حسبي الله ونعم الوكيل. ها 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 يا عمي ذا دخلوا عليه، يدخل مليون واحد وما شالوه يا اخي. خذ. انت ما تعرف تشوت ولا وش؟ ايش فيك اليوم ما تعرف تلعب؟ ما عندي طاقة، مشكلة. أعطى، لا يا بلا. Okay okay okay، ميسي والله تعب. لا تكفى، لا والله نسيته. لا ما في شيء، ما في شيء. على الكورة يا اصفر صح؟ الحمد لله لك يا رب، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ايش؟ مو كرت اصفر دائما معروفة يا عمي، بس تدفه كذا احمر. ايش فيه؟ انا اوريك انا شيخ. احنا ما نعرف نلعب. اوريك انا، انا ما اعرف العب. ما خليتك تبلع خمسة. اوري انا يا شيخ. انا ببدا بحط هاري كين. ليه ما حطيت انا ابله ولا؟ يا اخوان بمسك نفسي لاني قاعد اصور، لو ما اصور كان شغلت راب واهرج. اوريك الشوط الثاني بس اطلع برا. انت ما تعرف تلعب صح انت. Okay، مين نجيب ذا؟ لا لا، ابغى واحد معرق صح. ايوه ذا بس يحبونس. خلاص انا تبدلوا الان. اوريه انا، اوريه انا، اوريك انت. مسجل قوي، مسجل قوي. اوف فان دايك، دقيقة رحم امك، فينك؟ دقيقة صلي على النبي. ايش في؟ ايش في؟ انت الشوط الاول، اسكت. ميسي وخر وخر بس وخر. انتهى الشوط الاول، اسكت اسكت. ايش بو ذا؟ بس بس بس، انتهى الشوط الاول. بس انهي يا حكم يا، لا يا شيخ الان يا اخي انت. انتهى الشوط الاول والان بيبدا العرض. بس دقيقة يا اخوان بطلع ميسي لانه مرة تعب خلاص، ما عاد يقدروك يا مليون ميسي. والله ما قاعد اقول، والله كلشت. طيب يلا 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 خلينا التشكيلة. Okay، فان دايك نخليه لانه معروف التكسير والجلد معروف. بس يلا اوريك مسوي قوي مدري ايه. هاري كين والشلة وميسي. ميسي عبى طاقته الان. ها هاري كين، هاري كين تقدم، هاري كين ايش قاعد تسوي؟ هاري كين، هاري كين على زق، ما فيها شيء. انه جميل باجي. اوه اوه. ما أدري إيش يقول، بس أغني، قاعد يغنون أنا بغني. يلا الله أكبر. أول هدف. قلت لك يا حبيبي لا تهايط علي. في ميسي، في هاري كين، في فان دايك، في جميع اللي تبغونه موجود، يعني تكسير ما تكسير، ها على طول. يا حبيبي بسم الله عليك. يا رجل. Okay بس يلا بس القم. Okay القم القم بس، يلا طيب بس، يلا بس. هنا فارفيتي، لازم yep هو. يعني شغل حريق، شغل damn damn damn. اخوان اقسم بالله ما عندي العاب كثير ولا افكار ثانية، يعني انا قلت اللعبة رعب، بس ما حقول لكم ايش هي، بس يعني هي رخيصة شوية، بس انه والله رعب. ما حقول لكم هي عشان ما تقول يلا متى يلا هو، هو. اذا انا حاولت ان اذا شريتها بقول لكم ونلعبها وتشوفون كيف انا اخاف. بطفي كل شيء، حتى شيخ ما ابغى نور الشمس يطلع حتى، ولا اي اضاءة حتى، النور حق الشاشة برضه ما حخليه يجي، يعني ما حخليها تجي من كثر الرعب. مو عشان تبغون اخاف صح؟ انا عارف اقسم بالله، يعني خلاص ما في مقطع رعب اوريكم تخلوني اخاف. ها لا والله امزح. ول دخ ول احمر ذي على طول صح؟ Yep yep yep. لا الحمد لله عطى اصفر بس. ول يدخل، شوف كيف ميسي والله روح بوف. بعدين هاري كين، وبعدين ميسي، كرة ميسي، لا يا ميسي يا ولا يا خاف انت. يلا يلا يلا، هاري كين هاري كين يتقدم يتقدم. ول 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 عطاه طع. يعني شغل حريقة وخرافي و damn. جبت الثالث لعيون مدريد. القم انا اوريك، انا تسجل علينا بثلاثة وتفوز وتقول ما في خصم ما في. هو ما قال، بس من الداخل انا عارف انه بيقول الايام الباقي، اليوم يمكن بيقول، انا عارف. تذكروا الكلام okay؟ لا ما في شيء ما في شيء ما في شيء، هو حس انه جو تعور ونزل، بس بتكي ترى ما في شيء يا امك، ما في. ما احمر، ما في شيء. حتى ميسي يقول نفسه يقول انا ما تعورت ما تعورت، لا تعطيه لي، ما حرام عليك يا حكم، مسكين عمره 5 سنوات. هاي روح، هاي الان تروح. Okay اللي باقي دقيقة وخلصت خلاص، الله اكبر. الرابع بقى، الرابع الحمد لله جبنا الثالث، جبت العيون المدريدي اللي انهزم. يعني المفروض يكرموني يعطوني تيشيرت، خمسة تيشيرتات، اللون الاسود واللون البرتقالي فيه، ولا والله ما ادري ناسي، بس انه الالوان الجديدة حقت الموسم الجديد المفروض، بس ما يهم عادي. طبعا يا اخوان خلاص عاد انه مقطع يعني لعبنا game، باذن الله مع المقاطع الثانية نلعب اكثر واكثر باذن الله. كان انتهى المقطع، سلام، كان انتهى المقطع، وصلوا على النبي، وال like والاشتراك وكل شيء، وانشروا المقطع، خلنا نوصل 200 واقرب. انا قلت لكم يا اخوان في هذه السنة بجيب 1000 باذن الله، 1000 1000 باذن الله بجيب ال1000، يعني 5000، 9000، 10000، و100000 دايم. ف لا تنسوا زر ال like والاشتراك، وصلوا على النبي. السلام عليكم.